حاولت اطلع على طريق اربيل، ومن بعد اربيل رحت من هناك على تركيا. تعرفت على اكثر الاشخاص هناك بتركيا، عبروني اليونان، ومن اليونان استمريت بهاي الرحله الفنلندا. استغرق الوقت حوالي شهرين. بعد ذلك استقبلونا الحدود الفنلنديه الشرطه، ودونا استقبلونا بالاستقبال مال الشرطه، بصمونا. بعد ذلك استغرق الوقت ما اعتقد ايش قد، يومين 3 ايام ما اتذكر. بعد ذلك ودوني المنطقه اسمها فيهتي فنلندا. عشت حياتي هناك حياه طبيعيه، نطوب نطلع دراسه طوبه ويا الاصدقاء. حوالي استغرق الوقت هناك سنه ونص. ودوني الكم اسمه روما، هناك هم احد اقربائي هناك بروما، هم ضليت هم عايش فتره. بعد ذلك هم رجعت الكركنومي، من كركنومه ضليت هناك. قررت اعود للعراق بعد اتصال والدتي. تاكدت بان هي مريضه وانا لازم ارجع لان هي وحدها. فحاولت اشرح الوضعيه لام الشوصيل، فسمعت مني انا اريد ارجع للعراق، فقالت اتصل بدارة الهجرة نشوف شلون الاوضاع تصير وياك. بعد تقديماتي من طلبت من ام الشوصيل، فجانا ظرف ودوني بالمترو للمطار، وهناك لقيت شخص هم انطاني تيكت على مود العلامه بين يعرفون بين انا راجع للعراق، وطوني جواز مالتي، وطوني ظرف بي فلوس، وصعدت بالطياره. وبعد ذلك رحت تركيا، استقبلني هم شخص بتركيا، فانتظرت حوالي 9 7 ساعة بالسبعة الصبح تم طيارتي من تركيا للعراق. من وصلت للعراق بعد ما شفت اي شيء تسهيلات وهاي. زين كم عدد الاشخاص العائدين معك في الرحله نفسها؟ 8 كانوا 8 اشخاص وياي عايدين الى العراق. انا خلفه مجالي مهنتي، فما حصلت على ذلك الشيء، وحاولت اشتغل فما لقيت اي شغل، فاتصلت باحد الاقارب ودا اشتغل هسه انا وياهم حاليا عامل. بالنسبه عن وضعيه بلدنا صحيح هو مو امان مثل قبل، فهسه احسن الحمد لله والشكر. بالنسبه عن وضعيه والدتي، صحيح والدتي سويت لها انا عمليه فما اكتملت المرحله مالتها، اتمنى من احد يساعدني على هذا الشيء. واما انا حكيت عن وضعيه الشغل وهاي، انت شفتوني انا اشتغل بالجله وهاي، اتمنى يعني بدل ما انا اشتغل عند الناس عامل، اتمنى يصير هذا راس مالي لي، انا اللي اشتغل، انا اللي اجيب الناس تشتغل يمي، هم انا اللي استرزق منه وهم اخلي الناس تسترزق. Vapaaehtoinen paluu on Maahanmuuttoviraston hallinnoima ohjelma. Sen avulla ihmiset palaavat maahan, josta he ovat lähteneet, ja saavat paluuseen tukea. Matkustimme paluumaihin ja keskustelimme palaajien kanssa kotiin paluusta. Palaajat ovat suostuneet jakamaan tarinansa meille.